السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد على القناه. طولت عليكم شحال هادي، قلتو اليوم نطلع عليكم بواحد الفيديو، واخا ما غنشاركش معكم شي حاجة اللي هي يعني شي حاجة اللي غادي تفيدكم، ولكن قلت نجاوب الناس اللي تواصلوا معايا وهكا نطلع لكم ونقول لكم علاش غبرت. بصراحة يعني ما شاركتش معكم اجواء العيد لان ما عيدتش في الدار ديالي، عيدت في البلاد. فانتم كي كتشوفوا يعني، وبغيت انني لان مده ما جيتش لهنا، بغيت انني نستمتع بديك اللحظات العائلية وانني نصير الرحم ديالي ونجلس ونعقل على كل سويعه نعقل عليها، لان ما جالساش مده طويلة. قبل ما نمشيو ثاني لكازا ونبداو جري عليا نجري عليك، نستمتعوا بهاد اللحظات. داكشي علاش حاولت انني نغبر على ما ندير حتى شي حاجة ونخلي داكشي غير بيني وبين العائلة ديالي. الحمد لله والشكر لله. واليوم قلت نطلع عليكم في هذا الفيديو. بزاف الناس اللي تواصلوا معايا وسولوني واش غنكون في الصويره. لا، ما غاديش نكون في الصويره حيت باقا انايا هنا ان شاء الله باذن الله، ولكن الا كتب الله غادي نكون معكم في اكادير. حنا نقولوا وربي كيقول باذن الله والشكر لله. ان شاء الله نقدر نكون في اكادير الا كتب الله. نتمنى من الله الناس اللي غادي الصويره دوز ال event ديالهم بخير وعلى خير وكيف ما تمناوها. كيك اليوم هنايا البارح بت عند عمتي وضل عندها باش نشوفها وندوزو نشوفوا العمامات كاملين، نشوفوا العائلة كيف كنا، وديك الساعة ان شاء الله باذن الله نمشيو نجريو نجريو ونجريو مع الدنيا. طلعت للسطح نصور لكم البلاد ديالنا. هنا هذه الدار ديال لالاتي عمتي، جات هي قريبه للسور. حنا راه البلاد ديالنا داير عليها السور كامل بحال هكا، راه كاين حتى لتحت داير هكا، جيت الديور كاملين، وكاين من اللي وكاين الباب، كاين باب هنايا، باب هنا الباب الكبير، وكاين باب اخر من التحت. هي كاينين الجنانات اللي كتشوفوا بلاصة فين كاين الشجر، كاين تما الجنانات، كاين الماء تما بلاصة اسارو، كنقولوا ليه اسارو العشين، كاين العين وهذا كاين تما. ايوا الحمد لله. عرفتي راه طالعه هنا وواحد كنشوف وكنحس، واخا زعما كتبان لكم الدنيا هنايا ناشفة وما كاينش شي طبيعة ولا هذا، ولكن راه هاد الحموريه عندها واحد الحنين لينا حنا، لان كبرنا هنا، كنا كل عام كنجيو لهنا، كندوزوه مع الاعياد هنا، كنا كندوزو العطلة ديالنا ديال الصيف هنا. كانوا جدودنا، كانوا عمامنا اللي شحال واحد ماتوا الله يرحمهم، الوالد ديالي الله يرحمه. يعني الاصل كيبقى اصل، الحمد لله والشكر لله. وكنحاولوا حتى حنا وليداتنا نجيبوهم مرة مرة وقت ما تلقتنا الفرصة نجيبوهم يشوفوا الاصل ديالنا ويشوفوا البلاد ديالنا ويشوفوا العائلة، لان راه صله الرحم ما كاين ما احسن منها. راه كتحل بزاف البيبان، كطول في العمر، كتزيد في الرزق، بزاف ديال الحوايج. حاولوا نربي وليداتنا على هكا. ايوا الحمد لله والشكر لله. هذا الشيء اللي خلاني غبرت عليكم. والناس اللي سولوني كي قلت لكم واش غنكون في الصويره، وسولوني يعني بزاف ديال les produits وداك الشيء. ان شاء الله باذن الله، لان انا ملي كنت قربت نجي لهنايا وقفت كلشي، وقفت les commandes، ما صيفطت شي حاجة، ولكن ان شاء الله من غدا غادي نبداو نصيفطوا les commandes، لان كنا وقفنا في هاد من وراء العيد. وان شاء الله من غدا الناس اللي عندهم les commandes ديالهم راه غادي يتوصلوا بهم باذن الله. واللي باغي يحيد الذرة باش يطيبها، سنا تنشعلوا الفاخر ونحيدوها. تبارك الله صلى على النبي. هي عزيز على لالاتي الطبيعة، عزيز على تصاوب الفيزان. هادي دايراها عند الباب ديال الدار. هما شوفوا زكازكا الشفنج ديال بنت عمتي في البلاد، لحقوا طريقو تبارك الله وصلى على النبي. ان شاء الله نديهم نمشيو نديرو كاسكروط. المهم انا شاركت معكم البلاد ديالنا، المهم غير من الفوق وهذا. صراحة سخون الحال، ما قديتش نخرج. حنا اصلا والله ليلة من نهار جيت غير من دار لدار، ولكن راه ديك هي احسن حاجة، هي ديك اللمة وداك الضحك وداك الجماعة هو احسن حاجة. المهم بغيت غير نجاوب واحد السيدة اللي كانت تواصلت معايا شحال من مرة وسولتني بغات دير projet ومتردده ومتخوفه. شوفي كنقول لك واحد الحاجة، الا انت بغيتي ديري شي projet قولي بسم الله وبداي. الانسان اللي عنده اليقين في الله سبحانه وتعالى، واللي هو واثق في ال projet ديالو، داكشي اللي باغي يتيسر فيه راه غادي يوصل ليه. الانسان ديما كيحط الهدف قدامه وكيثيق في الهدف ديالو وكيخدم عليه. بالنسبة للوقت راه خاصك الوقت، راه ما تفكريش في الربح من الاول. الا فكرتي في الربح من الاول دغيا غادي تملي وغتبقاي ما تسنايش في الربح في الاول. في الاول فكري غير ان داكشي اللي انت غتبداي به يدير بلاصتو في هاد يعني في هاد السوق، يدير بلاصتو. لان دابا حنا السوق اللي هو عامر بزاف ديال les marques، عامر بزاف ديال، يعني خصك باش ديري داك الاسم ديالك وتخليه معروف خصك تصبري عليه وخصك تخدمي الحاجة بحب باش ما تمليش دغيا، وتكوني واثقة في القدرات ديالك وتثقي في الله سبحانه وتعالى، حيت هو اليقين كيعطيك واحد الامل وكيخليك متحمسة بداك الهدف ديالك، وكوني اكيدة انك غادي توصلي. غتقولي كاينين الناس اللي بداو وصلوا دغيا، هذوك اللي وصلوا دغيا كيكون عندهم déjà، يا كيكون عندهم ناس اللي وقفوا معاهم، او كيكون عندهم فلوس اللي هما صحاح باش وقفوا. اما الانسان اللي كيكون بادي واحد la somme اللي هي صغيرة وبادي بشوية عليه كيحتاج الوقت. وشوفي والله الا كل مرة شوية بشوية، والله راه حلاوتها تجيب شوية بشوية، كتحسي باللذه ديال كل حاجة. كتعذبي في الاول ولكن كتحسي باللذه، راه حتى شي حاجة ما كتجيب الساهل، غير الصبر واليقين والخدمة. هاد الثلاثة اعتمدي عليهم وديريهم ركزي عليهم وسيري توكلي على الله وبداي، وان شاء الله غتوصلي. غير ما تبقايش تردي وما تبقايش خايفة وما تبقايش تسولي بزاف الناس. صافي انا حيت سولتيني المرة الاولى وقلتيني المرة الثانية، انا جاوبتك بكل صراحة. الله ييسر لك، توكلي على الله وبداي، وان شاء الله تسناونا في اسواق السلام اكادير باذن الله. الا يسر الله نقدر نكون معكم من le 4، راه غيكون من le 4 5 6 7 باذن الله. الا تيسرت وجيت ان شاء الله غيكونوا des promos زوينين، غيكونوا des packs اللي هما زوينين بالنسبة للعريسات ديالنا ديال هذا الصيف. غندير des promos زوينين، غيكونوا des packs اللي هما زوينين، غيكون فيهم des promos ان شاء الله باذن الله. فانتظرونا. ودابا مبقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، سمحوا لي الا طولت عليكم الفيديو، كي قلت لكم خفيف ظريف لان ما بغيتش نطول بزاف، وليت كنطول بزاف، ولكن ما يمكنش تجمعي ما بين كل شيء. انا بعدا كنهضر على راسي. الحمد لله والشكر لله، الوقت اللي تحت لي الفرصة كنشارك معكم شي حاجة، وكنتمنى من الله انني نواظب، لان كي كتقولي يا منى ايمان حاولي واخا غير كل يومين تلوحي فيديو باش تلونسا القناة ديالك، ان شاء الله وباذن الله غادي نحاول باذن الله. الله يسر الجميع والله يسهل عليهم في الصويره باذن الله. ان شاء الله تدوز الامور ديالهم كلها بخير وعلى خير. يلا خليكم في امان الله، الى الملتقى باذن الله.